بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الله عيسى ابن مريم عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس إذ قال الله يا عيسى ابن مريم نعمتي عليك وعلى والدتك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 7वें पारे का 5वां रुकू بسم الله الرحمن الرحيم. السؤال الثاني الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
हस्ब। सवाल थानी, आवाज पीछे भी आ रही है, जरा खामोश हो जाए तो अच्छा है। وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك. قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. حسب. بارك الله. صدق الله العظيم. इस तरीके से दूसरी कड़ी जो है हमारे सामने, जो जिन्होंने दूसरी पोजीशन हासिल की है वो है होनहार तलबे इल्म मोहम्मद वसीम बिन मोहम्मद मुस्तकीम, जिन्होंने ज़ुमरा सुवम के अंदर 10 पारे के अंदर जिन्होंने हिस्सा मुशारकत की थी। अल्लाह ताला ने आपको दूसरा मुकाम अता फरमाया इस ग्रुप के अंदर। और शेख रफीक सलफी हफिज़ुल्लाह के हाथों इंशाअल्लाह आपको इनाम दिया जाएगा।